السلام عليكم ورحمة الله. في la vidéo هذه راح نكملوا le petit projet اللي بديناه في la vidéo précédente. Donc, le petit projet تاعنا il consistait à faire saisir le nom, la moyenne et les coefficients تاع plusieurs modules تاع un étudiant. Après, donner le choix à l'utilisateur انه يدير plusieurs tâches. Par exemple, parmi les tâches قلنا يافيش le nom, يحسب la moyenne, يتري les modules par note ولا par coefficient. يافيش la liste تاع les modules ou bien refaire la saisie تاع les modules. واللو بروغرام هذايا لازم يبقى يبوكلي حتى l'utilisateur في la fin يخير le septième choix, c'est-à-dire il quitte le programme. في la vidéo précédente خدمنا déjà plusieurs procédures. Donc خدمنا une procédure qui affiche le nom et le coefficient تاع كل les modules. خدمنا une fonction اللي تحسب la moyenne تاع l'étudiant. وخدمنا deux autres procédures, واحدة اللي تافيش la liste des modules وواحدة يتعاود دير la saisie تاع les modules. مازالونا دركا les procédures qui font le tri par module, ou le tri par note, ou le tri par coefficient. Donc, faire la vidéo هذه راح نحاولوا نديروا les deux procédures هذوما et finalement راح نكتبوا le programme principal ونفيناليزيو le projet ونفيناليزيو معاه la série هذه. Donc نرجع la procédure qui fait le tri. Donc نقولوا tri par note. نديروا le passage par variable un tableau de type tab module. Après, pour les algorithmes de tri, حكينا عليهم déjà في une vidéo précédente, نحط لكم le lien في la description. قلنا عندنا deux algorithmes اللي شفناهم في la série هذه. عندنا le tri par bulle وعندنا le tri par sélection. نقدروا نخيروا اي واحد فيهم، sauf que هنايا ماناش راح نكومباريو élément mais راح نكومباريو les attributs تاع les éléments، راح نكومباريو les champs تاع les éléments. هذه c'est le début et la fin تاع la procédure. هنا راح ندير لو تري باغ بول، ماشي راح نعاود نكسبليكيه اون ديتاي باسكو حكينا عليه ديجا قبل. مي راح جوست نهز لو كود تاعو من هنا ونعاود نضبط البروبليم تاع دركا واخرى. دونك نعطي باغ بول فوالا. بيان سور لا فيديو تاع ليكسبليكاسيون تاع لو تري باغ بول راكم تلقاوها في لا ديسكريبسيون، سينو تقدروا تحوسوا عليها في لا سيري تلقاوها فاسيل. نرجع للبروجي تاعنا. دونك ندير كولي برك لهنا الناحية اللي راليني هادي. حتى هي c'est une variable de type booléen. Donc booléen c'est le type logique يقدر يكون عنده deux valeurs soit 0 soit 1. Donc غنفرضوه i في الاول. Après pour i allant de 1 jusqu'à n-1 راح نكومباريو لي زيليمون تاع الطابلو. لكان لقيناهم، لكان مثلا في الحاله تاعنا حابين نتريوه، اسمحوا لي دقيقه نشوف لهنا. لما يكون اكبر نديرو البيرميتاسيون. دونك راح نتريوه في ان اوردر كرواسون، راح نتريوه من الصغير للكبير في الحاله تاعنا هذه. دونك في الحاله دي راح نشوفوا لي زيليمون اللي يكونوا كبار نديرو لهم بيرميتاسيون حتى نوصلوا للحد تاع الفيكتور. دونك هذه الفكره تاعو لو تري بارابول. مي je l'ai mieux expliqué يعني في une vidéo précédente، يعني expliqué avec plus de détails في une vidéo précédente. دونك هنا sauf que في بلاصه ما نكومباريو تي اي مع تي اي بلس 1 راح نكومباريو تي اي بوين نوت، باسكو الموديول كل اليمون من لا فاريابل من لو طابلو تي سي ان موديول، وكل موديول عنده بليزيور شون، عنده نو، عنده نوت وعنده كوفيسيون. دونك حنتريهم باغ نوت. دونك لكن النوت تاع تي اي اكبر من لا نوت تاع تي اي بلس 1، في الحاله دي راح نديرو لا بيرميتاسيون. البيرميتاسيون ندخلو اون فاريابل تومبورال نحطو فيها تي اي. ابخي تعرفوها نورمال البيرميتاسيون كيفاش نديروها، ونقولوا بلي ماهوش تري. دونك باش نعاودو نديرو اون ايتيراسيون اخرى في لا بوكل ريبيتي. هادي ما نسحقهاش، هادي ما نسحقهاش، وهادي ما نسحقهاش.
Normalement, c'est bon. Zendita est la variable temporaire donc de type module. Temp de type module. Normalement, c'est bon. نفس الشيء بالنسبة le tri par coefficient. دونك راح نمد لها ان طابلو و راح نباركوري الطابلو هذا وندير بيرميتاسيون. مي البيرميتاسيون نديرها في حالة ما إذا الكوفيسيون هو اللي كان أكبر. لو الكوفيسيون تاع الأول أكبر من الكوفيسيون تاع الثاني ندير له بيرميتاسيون. ماتنون كملنا لي بروسيدور كل دركا نرجعو للبروغرام برينسيبال. نرجعو للبروغرام برينسيبال نجرب نكومبيلي ديجا نشوف لكان كاين دي زيرور. ان مش معروفة لهنا. دير الان ماجيسكول كيف هنا نورمالمون ندير ان ماجيسكول. سي با كاين دوطخ بروبلام. سي بون دونك اون برانسيب ما كان على الاقل ما كانش دي بروبليم دو كومبيلاسيون دركا في لي بروسيدور لي فونكسيون اللي كتبناها. نرجع للبروغرام برينسيبال. البروغرام برينسيبال قلنا يبدا بانه يدوموندي لا سيزي تاع لي موديول و لي يدوموندي لا سيزي تاع لي موديول افيك لو نون الكوفيسيون اي لا نوت. عندنا مثلا في الحاله هذه عندنا 6 موديول مي دوك نجربوا ب 3 موديول. عندنا 5 موديول مي دوك نجربوا ب 3 موديول برك جوست بور افونسي رابيدمون. مي كيما قلت لكم تقدروا كي ديفينيو بون كونستانت تعرفوا كلش بداله اون كونستانت. تقدروا تقلبوها 10 يولي يمشي ب 10 نورمال. تقدروا تقلبوها 20 يولي يمشي ب 20 نورمال. دونك راح نجرب اولا ب 3 موديول. دونك نقول للتوزاتور تاعي اكرير كالا باش نرجع للسطر في introduire la vue saisir les informations du module, les informations de chaque module. فوالا ابخي باش نقرا دركا لي موديول عندي اون بروسيدور كتبتها ديجا اللي هي نطلع نحوس عليها سميتها سيزير موديول. فوالا فيها ديجا لو ميساج هذا. دونك مكان نعاودو البروغرام برينسيبال اسمها لا فونكسيون سيزير موديول كوبي. اسكو عندي لو طابلو معرف ولا لا؟ عندي طابلو معرف ديجا. هنا نبدا ديريكتومون ندير ابل لا فونكسيون سيزير موديول ونمد لها كوم بارامتر لو طابلو تي. ابخي لهنا راح نمد لو شوا ليوتيزاتور. نقول نمد لو شوا ليوتيزاتور مي رابليفو كو قلت لكم لو بروغرام هذا لازم يبقى يعاود حتى اليوتيزاتور يقول له سات حتى اليوتيزاتور يخير لو شوا يدير لو شوا دو كيتي لو بروغرام. دونك ندير ريبيتي écrire veuillez choisir une fonctionnalité écrire الان. ابخي نافيشي له لي شوا اللي كاين كل. دونك نهز لي 7 شوا هادوما اللي ديفينيتهم وكل واحده نحط لها écrire الان باش نافيشيه كيما هكا بعد écrire الان. afficher le nom et le coefficient du module ayant la note maximale. دونك هذا لو شوا الاول تاع اليوتيزاتور. لو شوا الثاني تاع 5 6 7 calcul la moyenne de l'étudiant. Créer les modules par coefficient.
bon كده نحط هذه officialize des modules برك refaire la saisie des modules et finalement quitter le programme. Donc هادو هما les choix qui se présentent à l'utilisateur. هادو هما les choix اللي يقدر يدير. Après bien sûr راح نقراو le choix تاع l'utilisateur. Donc نقولو lire نديرو une variable نسميوها choix مثلا اللي راح تكون de type entier تكون de 1 à 7. لو كان في بالي لو كان لو ميساج هذا نحطوه لهنايا خير. Faire et saisir votre choix. Et saisir votre choix. نحطو له entre parenthèses entre 1 et 7. نحي الإعلان باش يقرا قدام الميساج بعد. Après نقرا le choix. Bien sûr la boucle هذه elle sera répétée jusqu'à ce que le choix est égal à 7. Donc لما l'utilisateur يخير 7 نكيتيو le programme و c'est bon. مازالت la variable choix برك اللي pas déclarée نديكلاريها. On va partir de type table module. On a le choix de type entier. Donc هذا واش فيه درك البروغرام تاعنا يدوموندي لا سيزي تاع لي موديول et après يدوموندي على l'utilisateur يدير un choix. مازلنا ما بروغراميناش لي شوا كل واش يديروا مي فوالا هذا واش فيه البروغرام تاعنا. دونك هاوي دوموند علينا نسيزيو لي زانفورماسيون تاع كل موديول. نقولوا مثلا الموديول الاول الغوريثميك الكوفيسيون تاع الموديول نقولوا مثلا 4 اي لا نوت اللي داها في الموديول هذه نقولوا مثلا 2.5. لو موديول الثاني نسميوه ستركتور ماشين الكوفيسيون تاع الموديول مثلا 3 اي لا نوت اللي داها في الموديول نقولوا 10. باردون algo 12 4 structure 10 3. troisième module نسيتو شي قراوة البريمير اي ام اي نقولوا الجبر مثلا نقولوا تا فيه 13 لا نوت نعكس لي كوفيسيون لا نوت ما هادشي سي با تري امبورطون باسكو قاعدين تيستيو برك. Alors après مدلنا لو شوا يقولنا سوا نافيشيو لو نون et le coefficient تاع كل موديول سوا نحسبوا لا موين سوا نتريو لي موديول باغ نوت باغ كوفيسيون. et finalement يقولنا فات لو شوا تاعكم لو ندير اي شوا نورمالمون يخدم لي الخدمه تاع لو شوا هذاك ابري يرجع في لابوكل. لو ندير اي شوا يخدم مازلت ما بروغراميش باش يخدم لي الخدمه مي نورمالمون يخدم لي باش يرجع لابوكل. لو كان ندير سات يخرج من البروغرام. دونك هذه لابوكل ريبيتي اللي درتها درك صادير يبقى يعاود حتى ندير لو شوا تاعي السات. لما ندير سات يخرج من البروغرام. دركا نرجع للبروغرام برينسيبال تاعي و دركا راح نبروغرامي كل شوا واش ندير فيه البروغرام. يعني راح ندير selon la valeur de la variable choix راح نخيل la procédure à exécuter. donc ندير selon choix لا سينتاكس تاع selon نسيت عليه كيف ما في لابليكاسيون هذه نحوس عليه في لي زيكزامبل برك دقيقه ريجستري نحوس عليه في لي زيكزامبل برك. لي دو بوين ما يجيوش لهنا يجوا في كل شوا. دونك ندير selon choix ما نحطش لي دو بوين لهنا. دونك لو 1 des instructions à exécuter لهنا لو 2 أو 3 أو 4 أو 5
أو 6. 7 بيان سور ما نديرو فيه والو باسكو جوست راح يكيتي برك، راح يكيتي البروغرام وخلا. نقدر ندير اوتر مي سي با لا بان. جو بونس نقدر ندير تاني اوتر ولا نقدر ندير اوتر. هادي نافيشي ان ميساج برك برينت الان، برينت الان écrire الان باردون، écrire الان veuillez faire un choix valide. Veuillez saisir un choix valide. من هيك يولي حتى يكون سيزي 7 يقول لي veuillez saisir un choix valide. je sais pas. 7 نقولوا merci d'avoir utilisé le programme écrire الان. Merci d'avoir utilisé ce programme. Donc, à l'1 où je قلنا يافيشي le nom et le coefficient de chaque module. Donc أنا حابين نافيشيو برك عندنا une procédure اللي تافيشي نحوسوا على اسمها برك، اسمها afficher module. دونك نقول هنا afficher module ونمد لها comme paramètre t. دونك راح نتاسي لا procédure الأولى وابخي جو بونس لازم نكمل خير، جو بونس لازم نكمل خير باسكو سولون فيها مشكلة في اللوتي هذا. أنا لما نكومبيلي المرة الأولى المرة الثانية يعاود لي توجور بنفس لي شوا، ميم نزيد لي شوا جدد، ميم نبدل يعاود لي توجور بنفس لي شوا، نوي لازم نقف لابليكاسيون نعاود نحلها. دونك بوغ ايفيتي لي بروبليم برك نحاول نكمل البروغرام كامل ونتاسيه ضربة واحدة. لهنايا راح نحسب لا موين. دونك عندي ديجا اون فونكسيون يحسب لي لا موين، دونك راح نديكلاري اون فاريابل نسميها موين برك، نديكلاري اون فاريابل نسميها موين دو تيب ريال. عندي لا فونكسيون اسمها موين، ما نقدرش نسمي لا فاريابل موين، نسميها ام او يغراك برك نحي من هذا. دونك سي اون فاريابل دو تيب ريال اللي راح نحسب فيها لا موين. دونك راح نحسب فيها لا موين ابخي نافيشيها، نقول ام او يغراك ايغال موين باردون موين دو تي. Après, on affiche écrire Alan la moyenne de l'étudiant est de points ونحط la valeur de la variable اللي حسبتها. Fin. Troisième choix, créer les modules par note. Début. Créer par note. Je ne sais pas كيف كتبتها بالاس ولا بلا اس. بلا اس. نتري لو طابلو تي par note من الأصغر للأكبر bien sûr. و après نافيشي برك بلي لو طابلو a été créé برك. نافيشي بيه les modules ont été créés par note. Début. Donc, في بلاصة trier par note ندير trier par coefficient. Donc, trier par coefficient. Cinq. Afficher la liste des modules.
5 اللي غنفيشي فيها لي موديول، ال1 غنفيشي دونك 5 اللي نحط فيها غنفيشي موديول نمد كوم بارامتر T، وال1 نحط فيها الموديول اللي عنده لا نوت ماكس. يا موديول تري بار نوت، مازلت ما ديكلاريتهاش جو بونس لا بروسيدور تاعها. هي دونك افيشي نون ماكس، في الأولى نحط افيشي نون ماكس. دونك هادي لا بروسيدور اللي ديكلاريتها في لا فيديو بريسيدونت، اللي تافيشي الاسم تاع لو موديول اللي عنده لا نوت ماكسيمال. هنايا في الاخرى واش ندير في السيس، نغير لا سيزي دي موديول. دونك نغير لا سيزي دي موديول، راح نقولو سيزير موديول، سيزير موديول تي. دونك هنا سي جوست كيل يا ان بروبليم في لابليكاسيون برك، في كو كومبيليت قبل بالسولون قادر يدير لي دي بروبليم. درك دوك نجرب لا كان صراب لي دي بروبليم نعاود نقف لابليكاسيون نعاود نحلها برك. رسوا نديرها بلا فلاش نورمالمون مش بإيجال. saisir identifiant indéfini, saisir module. واش سميتها لا بروسيدور؟ سميتها بالاس. كيما كتصرالكم كيما تورغانيزيوش لا فاصون اللي تسميو بها لي بروسيدور لي فونكسيون تاعك. jusqu'à pardon نديرو fin selon. C'est bon, compilation avec succès. نديرو ربي يمشي برك. دونك نسيزيو لي موديول الجو، نحطو الكوفيسيون تاعها 4 et لا نوت نحطوها 15. لي زانفورماسيون تاع الموديول الثاني نقول مثلا ستركتور، نحطو الكوفيسيون تاعها 3 et لا نوت 12، وفينالمون نحطو الجبر نحطو الكوفيسيون 5 et لا نوت 10. دونك عطالي لي 7 شوا. هنا راح نقولو افيشي لو نوت تاع لو نون اي الكوفيسيون تاع لو موديول اللي عنده لا نوت ماكسيمال. خير واحد. دونك قال لي لو موديول ايون لا نوت ماكسيمال اي الجو، ستادير لهنا قال لي بلي الجو هي اللي فيها 15 والاخرين 12 و 10. دونك افيشا لي الجو هي اللي عندها. نسيت ما افيشيتش الكوفيسيون، مي نورمالمون لكن فهمتكم تقدروا تزيدوه فاسيلمون. نزيدو لو شوا الثاني كالكول لا موين دو ليتيديون. لا موين تاع ليتيديون لهنا نورمالمون 10 فوا 50. مش قادر نحسبها براسي، سي ديفيسيل شويه. نحسبوها بالبروغرام برك. دونك كتبت 2 الفوق. صرا بلوكاج. نعاودوه الجو 15 جات 5 حتجي لا نوت 15. C'est un problème في الكلافي تاعي apparemment. Le nom تاع الموديول algo, le coefficient تاع الموديول 4 et la note 15. Deuxième module structure machine. Le coefficient تاع الموديول 3 et la note 12. Troisième algèbre. Coefficient تاع الموديول 5 et la note 10. Donc le premier choix درناه déjà, il marche bien. Le deuxième choix, calculer la moyenne de l'étudiant. Valeur non initialisée. La ligne 58. Normalement, la procédure moyenne.
هي ما ينيسياليزيتش لا سوم تاع لي كوفيسيون. ممكن كاين اللي فاقولها في لا فيديو اللي فات ما قدروش يصلحوا لي فيكو ما كانش كوميونيكاسيون برك. وغالي رابيدمون راح نقلبها بدو موديول برك. نقلبها بدو موديول برك نحسب لا موين تاعهم وخلاص. دونك نقولوا الجو الكوفيسيون تاع الموديول نقولوا 5 الى نوت 12. نقولوا ستركتور الكوفيسيون تاع الموديول 3 مثلا الى نوت 14. دونك لو كان نحسبوا لا موين فوالا سا مارش بيان. لا موين تاع ليتيديون هي 12.75. غير لي موديول بار نوت لما نتريوهم بار نوت تبقى الجو هي الاولى وستركتور هي الثانيه. دونك نجربوا نتريوهم بار كوفيسيون. نتريوهم بار كوفيسيون نقولوا 4. وقال لك لي موديول اون تي تري بار كوفيسيون. دونك من المفروض لما نافيشي دركا لو طابلو تاعي من المفروض تجيني ستركتور ماشين هي الاولى ومن بعدها الالجو. يعني لما ندير 5 الموديول الاول يخرج لي ستركتور الكوفيسيون تاعو 3 الى نوت 14 والثاني الجو كوفيسيون 5 الى نوت 12. لو كان نعاود نتريهم دركا بار نوت تولي تخرج لي الالجو هي الاولى ولا ستركتور ماشين هي الثانيه. دونك الالجو نتريهم بار نوت ندير 3 هذا يقول لي لي موديل اون تي تري بار نوت ونعاود نافيشيهم تخرج لي الالجو هي الاولى وستركتور ماشين هي الثانيه. سي صح نعاودو راسيزي برك نديرو مثلا الجبر كوفيسيون 2 الى نوت 14. الموديول الثاني نديرو اناليز الكوفيسيون 3 الى نوت 13. دونك لو كان نافيشي لي موديول دوكا تدخل لي اون ليست جديده عندي الجبر واناليز. فينالمون عندي لو سيتيام شوا اللي كي ساجي كون ندير مثلا ان شوا ديفيرون او راح يقول لي هي سيزي ان شوا فاليد بيان سور. لو سيتيام شوا تاعي هو اللي راح نكيتي به البروغرام. افيشي لو ديرني ميساج ميرسي دافوار يوتيليزي سو بروغرام ويخرج لي من البروغرام. جيسبر كو سا ايتي كلير. درنا مع بعضنا ان بروجي طويل شويه. درنا مع بعضنا يعني ان بروجي اللي استعملنا فيه presque tout ce qu'on a vu في لا سيري هذيا. جو سي كو لا فيديو هذه الاخرى تانية طولت شويه. جو سي با الا كان كملتوها جوسكا لا فان ولا لا. مي هذه لا ديرنيير فيديو تاع لا سيري تاني. سي جي ان كونساي افو دوني انكم تحاولوا تبراتيكيو شويه. حاولوا تحوسوا على دي بروبليم اون لين ميم صعاب شويه. حاولوا تلقاو دي سوليوشن وحدكم. حاولوا تكتبوا دي زالغوريثم باش توالفوا شويه بالريزونمون تاع الاورديناتور. باش توالفوا شويه كومون ريزور ان بروغرام. سادير ما تبقاوش تسناو جوست انه يجي واحد يمد لكم لا سوليوشن ديريكتومون. سي ان كونساي اللي نمدو توجور لي زيتيديون تاعي ونزيد نعاوده لهم لهنا في لا فيديو هذيا. اي فينالمون كاين حوايج بزاف مازال ما درناهمش ثاني في الالغوريثميك كي سون بازي سور لي بوينتور. دونك كاين لي بوينتور مازلنا ما شفناهمش. بعد لي بوينتور جينيرالمون لما نقراو الالغوريثميك بعد لي بوينتور نشوفوا لي ليست نشوفوا لي بيل لي فيل نشوفوا لي زابر نشوفوا لي غراف ثاني. الحوايج دوما كل مانيش قادر نديرهم باللوتي هذايا باسكو مالوغوزمون ما نقدرش نديكلاري فيه لي بوينتور. حوست الا كان داروا ميزاجور جديده ولا حاجه لقيت مازالوا ما داروش. c'est-à-dire ما نقدرش نديكلاري مثلا une variable x de type pointeur sur un entier. باردون لو كان نكتبها كيما هكا راح يعطيني ايرور. يقول لي بلي لو سيمبول هذايا راهو اناتوندو. c'est-à-dire ما يعرفوش راه لو سيمبول هذا. جربت ثاني بدي سيمبول خلاف ما يعرفش لي بوينتور. لابليكاسيون هذه ما تعرفش لي بوينتور. دونك كيما قلت لكم كيما ما نعرفش نديكلاي لي بوينتور ماشي راح نقدر نديكلاي لي ليست. مش راح نقدر نديكلاي لي بيل لي فيل. مش راح نقدر نديكلاي لي زاربر. مش راح نقدر نديكلاي لي غراف. لي ستركتور هذوما كل elles sont très importantes. جينيرالمون نشوفهم في الدوزيام سيمستر en première année ام اي ou bien لي زاربر ولي غراف نشوفهم في البروميير سيمستر تاع دوزيام اني انفورماتيك في موديول الغوريثميك 3 جو بونس. راح نحاول نديرهم في سيري خلاف ونديرهم بان لونغاج دو بروغراماسيون. راح نديرهم بالسي باسكو حنايا في الجامعه تاعنا نقراو بالسي. دونك نحاول ندير لي بوينتور لي ليست لي بي لي في لي زاربر. مي راح نديرهم بالسي. مش راح نديرهم بالسينتاكس تاع الالغوريثميك. سو كي سون انتريسي جو vous invite يعني à vous abonner à la chaîne باسكو مازلت راح ندير دي سيري خلاف. اي نتلاقاو بربي ان شاء الله في لا بروشين سيري ولا لا بروشين فيديو ولا في لي زيديون تاعي نتلاقاو في الكلاس ان شاء الله. على بروشين.